Exactement هذا نسكن فيه قدام ال commissariat تاع ماكودا، في ماكودا. ضربوا بيناتهم، قلبوا هذيك الطوموبيل. من بعد جات la police. كي جات la police داو الزوج هذوك، تسمى c'est bon، هذوك الزوج اللي داو حكموهم تاع ال commissariat، فهمتني؟ نقولوا بعد داروا لهم la protection تاعهم. وال troisième هذا اللي ما طبعها حكموا الساعة عليه، جابوهم la police داخل. قلت له كاين services de renseignement اللي راهم يقولوا باللي هذا جاو بالطوموبيل sans matricule وقلبوها. داير هذا واش درنا حشاها في حاجه، درنا حشاها في حاجه. قالوا صحيحو couper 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 عليهم. Déjà هذا العبد رايح كاع عليه، تشوف كيفاش jeune صغير تروح تباصي. هو واش دار؟ لاحها في les réseaux sociaux. كنا في واحد 17 18 quelque part كنا خربة. هذوك ماشي منها باينين برانيين، parce que انا صحابنا كاع معروفين كاع بيناتنا، هذا يعرف هذا. خاطر اليوم كاين الناس اللي تجي في بلاصة بلاصة قدام l'Amérique، قدام عبد الله. سبعة اسمها. بلاصة تاع عبد الله. هذيك بلاصة تاع بنان. وين كاين؟ قول la place تاع بنان ماشي في وين حطوا السيف. Voilà، presque في les environs هذا. صح. ومن بعد par curiosité كي بدا يديروا له la vidéo، انا déjà جيت en retard، جيت وقفت، شفت كيما راك واقف نتايا هكذا، هذا مثلا يدير لك la vidéo. انا وقفت هنا على la droite نخزر، شفت كيفاش ضربوا عندهم، نخزر واش كان يحكي. درنا له، لقينا عنده قرعه l'essence ولقينا un faux كيفاش نقولوا un faux permis. ومن بعد طحنا عليه سبنا، وحنايا رجعنا له السبان وطحنا عليه، قلبنا طوموبيل، قلبنا لهم الطوموبيل. ومن بعد الزوج داوهم la police، وهذاك السيد حكمنا، ومن بعد نحولنا la police. ومن بعد جينا تبعناه باش نحيو la police. انا le message اللي كان على سيدي العدالة، يا خويا نطلب السماح اذا غلطت عند ربي، اذا غلطت بالكلمة ربي يغفر. و je n'ai jamais fait quelconque crime dans ma vie. انا كنت قدام الراجل اللي يهضر، هو عنابي يسكن في les HLM 96 في الاربعة. لا حسيت الاخرى 12 مارس.